بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا العبد المؤيد والرسول المسدد أبو القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، رب ينطقنا بالهدى وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة. السلام عليك يا بقية الله، السلام عليك يا حجة الله ورحمة الله وبركاته. أخواني، في شيء الطبيعة في الإنسان. مثلا نسأل سؤال: لو يأتي إنسان إلى شخص ويرفع يديه فيضرب شخصا، شنو الحالة الطبيعية اللي راح تصير؟ أن هذا الشخص في مقابل الشخص الآخر حالة في النفس تأتي بأن يهيج غضبا وكراهية اتجاه الطرف الآخر. هذا شيء طبيعي، بأن الإنسان إذا رأى موقف معين، هذا الموقف المعين يسبب له ببعض الغرائز الموجودة في النفس على مستوى الغضب، على مستوى الحقد، على مستوى الحب، كذلك شخص يحسن إليك. فهذه الغرائز الله عز وجل أودعها في الإنسان. لما أودعها الله عز وجل في الإنسان ليس لها حدود، يعني الحب ليس له حد، الكراهية ليس لها حد. ولذلك الله عز وجل ماذا أودع للإنسان العقل. فإذا كان هذا الهيجان، هذا الغضب لذلك الشخص الذي ضرب، يأتي العقل فيقول لا تتعدى حدودك، وإذا كان هذا الغضب يستحق ضربة بضربة فالعقل يحكم في هذا الأمر. هذا العقل الله عز وجل أودعه في الإنسان، حقيقة موجودة في الإنسان. الإسلام حينما أتى يتعامل مع هذه الغرائز التي أودعها الله عز وجل في الإنسان. ومن الغرائز مسألة الاقتداء والقدوة. حالة طبيعية أن كل إنسان يريد أن يقتدي بغيره. تجد ذلك الطفل لما يجلس جلسة معينة على وجبة الغداء، الحالة الطبيعية ايش يصير بالنسبة للابن؟ يجلس كجلسة أبيه، يتكلم ككلام أبيه، يرفع يديه كأبيه. لما يكبر في السن يقلد عدل. مسألة الاقتداء سواء والعياذ بالله بمغني على مستوى الحرام أو مستوى القدوة. فيوجد غريزة في النفس أن كل إنسان يقتدي بغيره بحركاته وسكناته ونظراته وفي وجوده كله. هذه حالة طبيعية في الإنسان. لما كان الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا الإنسان ويعلم ما يصلحه مما يفسده، جعل له قدوة. هذه القدوة من هي؟ رسول الله صلى الله عليه وآله، كما ذكر في كتابه الحكيم: ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لكل الناس؟ لا، فيها شرط: أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بما أن هذه الغريزة موجودة في الإنسان، فتكون عملية الاقتداء شيء طبيعي لكل إنسان. نجد أن من الكفار والفاسقين الذين يريدون الدنيا يقتدون بأسيادهم.
من أصحاب الدنيا. أما الإنسان الذي يؤمن برسول الله ويجعله قدوة له، هذا الشرط. تبي رسول الله صلى الله عليه وآله يكون لك قدوة، يجب أن تكون ممن يرجو الله واليوم الآخر، هذا شرط. فكل شخص يريد منزلا عند الله سبحانه وتعالى، يريد قدم صدق عند مليك مقتدر، يريد أن يحشر مع رسول الله صلى الله عليه وآله ويكون مع رسول الله كجليسه يتحدث معه. إذا أردت أن تكون مع رسول الله صلى الله عليه وآله وتحشر معه، اعلم بأن هذه التي في النفس، الشيء الغريزة التي أودعها الله عز وجل لك، وهي مسألة القدوة والاقتداء، يجب عليك أن تضع رسول الله صلى الله عليه وآله أمام عينيك فتتبعه في خلقه وشمائله وصفاته، فتكون مع رسول الله وتستحق ممن يجاور رسول الله صلى الله عليه وآله. هذه عبارة عن غريزة موجودة، ولذلك سوف نبدأ إن شاء الله من الغد في صفات رسول الله صلى الله عليه وآله ببعض المقدمات مما يوجب محبة الله سبحانه وتعالى. والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآل محمد.